قربني مثل جونك. إلك عمري أعرضه أريدك عني ترضى، وأقول أرجوك قربني مثل جونك. بهواني تعيش خدم هالناس، وابد ما عدها قيمة من يقيموها، وعبيدك غير فلا تنهان، عبيد حسين تفخر من يسموها. أنا العبد الحسين وبس أميري حسينا، منو غيرك صبح مالك ضميري حسينا، ومصيري وياك يا محلى مصيري، مصيري مصيري. صار دنيتي حزني وفرحتي، صوت يقظتي حتى بنومتي، بعيون الضوى كل جرة هوى، يا جرح ودوى شعوري ما أملك يلتملكته، واحس مرور